معكم نوال styliste. انا سلاويه وجيت سكنت هنا في مدينة اسفي. مرحبا بيا عندكم، وانا عندي افتتاح ديال المحل ديالي اليوم. نتمنى تجيو عندي ومرحبا بكم. انا كندير تصميم الازياء، تكاشط، كرا، كلشي، اي حاجة تقليدية بلمسه عصرية. مرحبا بكم عندي. البلاصة انا في 108 جنوب ديال اسفي كاوكي، حدا حمام دكاني. سولوا على نوال styliste السلاويه. مرحبا بكم عندي. كتشوفوا انايا عزيز عليا الصراحة، ما عزيزش عليا داكشي trop chargé، وهادي عزيز عليا ندير شي حاجة رومية بلديه اللي تلبس مع السبرديله، مع الصباط، مع المهم شي حاجة حمقى. المهم الناس اللي حماق عزيز عليهم ال style ديالي الهبيل، مرحبا بكم عند نوال. المهم انا نوال styliste، انا ما كنديرش داكشي تقليدي 100%. المهم ديما تندخل عليه شي لمسه عصرية شبابية، ومرحبا بكم. بحال دابا مثلا هاد التكشيطه هادي اللي تشوفوا هكا، هاد القفيطين ها هو sport classe. هذا راه كتلبسي معاه basket سبرديله، تقدري تلبسيها معاه ديري ما تقدري تلبسي ترجعيه رومي بلدي اللي بغيتي. بحال هكا عاوتاني هنا جيبات، هنايا هكايا sport classe، تقدري تلبسي معاه البغا سبرديله اللي بغيتي. كاين هاد الموديلات هادي دابا الاخرين داخل فيهم الصم، هذا هو اللي tendance دابا ان شاء الله. تا هما عمليين و sport، تقدري تمشي بهم الخدمة، تمشي تلبسيهم في مناسبة، في كلشي. الا كتشوفوها نتوما الصم هو اللي ولا دابا ال tendance. نتمنى يعجبكم هاد اللباس، وتا الصغيورين ما نسيناهمش، ها هما يا تا الصغيورين كاين اشكال وانواع. نوريكم موديلات اخرين. هانتوما كاين هاد الطريزه هادي، كاين هاد الطريزه حتى هي، نوريكم. هادي الطريزه حتى هي. المهم كاين الاعمار من عامين حتى ل 12 عام، كاع الوليدات يلبسوا ان شاء الله في 2027 وفي العيد وفي رمضان ان شاء الله. موديلات ها هما تا هما منبتين بالعقيق، ها همايا تا هما صغيورين، تا هادو البنيتات ديالنا الاميرات، كاين من تا هما من عامين حتى ل 14 عام، ومازال يدخل الجديد ان شاء الله اللي 27 والعيد ان شاء الله مازال كاين الجديد، غيدخلوا شي حاجة جديدة ان شاء الله. ديما غنبقى نتبع معكم بالجديد. دابا غير بداية مع تدركت مع العواشر وغدا رمضان ان شاء الله، داكشي باش قلت ندير افتتاح دابا، ولكن باقي جاي جديد ان شاء الله. ومرحبا بكم، غادي تلقاو اي حاجة كطيح لكم على بالكم غتلقاوها عندنا نوال styliste، ومرحبا بكم.